عسلامة. الفيديو هذايا مش نعملو دوز اكزرسيس على لي بوكل. اكزرسيس 1 هذايا هو قاعدين نشوفو فيه، والاكزرسيس 2. باهي نبداو بالاكزرسيس الأول. قالك écrire un algorithme qui demande à l'utilisateur un nombre compris entre 1 et 3 jusqu'à ce que la réponse convienne. اش معناها؟ معناها باش نطلبو في الاتيليزاتور هذايا نقولو اعطيني نومري ما بين 1 و 3. شنو نجم يكون زعما؟ نجم يكون 1 ولا 2 ولا 3. إذا أن يعطيني النومبر هذاك مريكل، هذا ما يمنعش إنه ينجم يدخل لك نومري آخر، يعطيك موان 2 ولا يعطيك 25 ولا يعطيك أي نومري آخر. فهمتني؟ دونك هذا علاش باش نعملو بوكل ريبيتيتيف جوسكا ناخذ النومبر اللي حاجتي بيه أني. باهي كيفاش يا سيدي؟ نجيو نعملو بروجرام كالعادة، نقولو له بروجرام، نعطيو اسم مثلا exercice بوان فيرغول كالعادة uses when CRT. تو لي فاريابل نعطيو فاريابل ان مثلا دو بوان انتجر. بي begin و end. دونك نبداو في خدمتنا. شو نقولوا له احنا؟ نقولوا له write ln donner un nombre entre 1 et 3. ça va. تو input تاعنا نقول له read ln n. به تو البوكل نقولوا له repeat تريتمون هكا فيرغول انتل شنو هو؟ انتل الان سوبيريور على الزيرو، فرض وقت الان انفيريور على 4. نجيو نخدمو درا شغل نسجل البروغرام. هوب عندنا غلطة، قالك نستناو في قوس هذايا ام لقينا بوان فيرغول. شوف اني عملت له راني حطيت هذه وبعدين هذه، قوس نتاع هذه ما فماش، دونك نزيدو قوس سامبلومون نعملو كومبايل. سي بون جاونا باهي. نخدمو نعطيو نومبر اونتر 1 و 3، نعطيه موان 2. قالك عطيني نومبر اونتر 1 و 3، عطيتو 4 يعني باقي مخدمش، عطيتو 1 هوب سي بون تعدى. كي نحب نثبت اني انه معناها الان ديك قبلها شنو نعمل؟ باهي نجيو لهنا تو سامبلومون نقولولو رايت ln n égale فيرغول n كيما قلت لكم الفيديوهات اللي فاتوا ميساج فاريابل. نعمل كومبايل نعمل اكزيكيوت، نعطيو 4 نعطيو 0 تو نعطيو 1 مثلا هوب n égale 1. باهي هذايا ليكزارسيس 1 كملناه. تو نعملولو الالغوريثم نتاعو كالعادة كما قلنا نقولو الالغوريثم، اسم الالغوريثم اكزرسيس مثلا، أو نعطيو لي فار نتاعنا فار مثلا ان دو تيب انتيي. تو نعملو دبو ريبيتي écrire écrire donner un nombre entre 1 et 3. lire de passer n jusqu'au حل تو الأقواس نتاعي n قلنا supérieur على 0 et
ان انفيريور على الكادر. فهذا الاكزرسيس الاول، هذا تراديكسيون باسكال وهذا الالغوريثم. نبداو الاكزرسيس الثاني. شنو قال به الاكزرسيس الثاني قال لك écrire un algorithme qui demande un nombre compris entre 10 et 20 jusqu'à ce que la réponse convienne. En cas de réponse supérieure à 20, on fera apparaître un message plus petit et inversement plus grand si le nombre est inférieur à 10. Donc البروجرام هذايا قال لك مش تعطيني، نحبك تعطيني نومري يكون ما بين 10 وال20، معناها 11 12 19 17 15. فهمتني؟ نفترضوا اني عطيته 22، لازم تطلع لي ميساج تقول لي بلي بيتي، معناها اعطي نومري اقل من هكاكا. فهمتني؟ بعدين يعاود مره اخرى يقول اعطيني نومري. افترضوا اني المره الثانيه اعطيته 9، نطلع له تو ميساج بلي جران. فهمت؟ خاطر البروجرام حاجتنا باش ندخلوا نومبر ما بين 10 وال20. دونك نجيو نخدموا على رواحنا. به هذا نخليوها منظومة جيست كونديسيون مش تبدل. به on est un nombre entre 10 et 10 et 20 قلنا. به until n supérieur ل 9 خاطر حاجتي بيه يكون 10 معاهم et en même temps n inférieur à 21 حاجتي بال20. تو البارتي الأولى خدمناها، نزلت البارتي الثانية اللي هي باش نشوفو كانوا أكبر من 20 ولا أصغر من 20. باهي اللي مش نقولو تو مازلت ما حكيتوش في الفيديوهات اللي قبل، اللي هو لي ستركتير كونديسيونيل. شنا نشوفو تو اكزومبل ستركتير كونديسيونيل وبعدين نزيدو نتعمقو فيه في فيديو آخر. باهي ستركتير كونديسيونيل باش نستعملوها هي سي اللي هي بالباسكال تولي اف. بون هذيا سنتاكس نتاعها ساهل، نتصور نبداوه بالالغوريثم يكون احسن. بون نجيو هذوما نبدلوهم سي ça va bien juste. السنتاكس ساهل، باش نقولولو si n inférieur على 10 alors écrire شنو n اصغر من 10. شنو نقولولو؟ اعطي نومري ما اكبر، نقولولو بلي grand. Sinon écrire plus petit. نزيدو point d'exclamation fin si. كيما ريتو سنتاكس ساهل على الاخر. نقولولو سي نومبر هذاك اصغر من 10 الور écrire plus grand، هذه كونديسيون حاجتنا بها. كان صار العكس اللي هو في السينون ولي écrire plus petit. العكس نتاع ان انفيريور على 10 شنو هو زعما؟ هذه عندي فيها غلط خاطر عندي دوبل كونديسيون يعني. دونك نقولو ان انفيريور على 10 اوتوماتيكمون تكون انفيريور على 20. باهي او نورمالمون مش تكون سينون سي باش نقولو كونديسيون محددة، خاطر عندي في الحالة دي عندي 3 شروط اللي هو ان يكون انفيريور على 10 ولا ان يكون اكبر من 20 ولا ان يكون ما بين 10 وال 20. نفترضوا اني خليتها هذه سينون، نفترضوا احنا انني اعطينا الان تكون 15 مثلا، الان هياش انفيريور على 10 ماشي انفيريور على 10 دونك تعدل السينون عندنا الان فيها 15 دونك الكونديسيون هذه تحققت، معناها مش يقول لي بلي بيتي وبعدين مش يخرج من البوكل.
هذه تولي اسمها bug، غلطة. دونك نزيدو نحددو نقولو sinon si n supérieur على 20 alors écrire plus petit. هذا اش نجم يكون فما حالات. نفترضوا احنا نحبوا نزيدوها حالة أخرى، إنه الآن عطاها لي في الانترفال اللي حاجتي بيه، يعني ما بين الديس والفان. وقت اللي نجيو نقولوا sinon écrire réponse correct. سي بون. هذه هي حكاية السي، حكاية فارغة على الآخر. دونك هذايا نجيو نحاولوا لنا كيما قلنا الفرنسي واللي أونجلي، قولوا له if n inférieur على 10 then شنو write ln plus grand point d'exclamation. sinon si القوسين ولا من غير القوسين sinon si n supérieur على 20 then write ln plus petit. عرفتني علاش شني غلطي، سينو قلت لكم الفرنسي والانجلي تولي إلس. عادي الغلطة دي ديما العباد تطيح فيها، تندمج مع البروجرام وتنسى السنتكس. باهي يولي إلس سي كيف تولي إف لنا إلس إف، وذي إلس. إلس شنو كونديسيون الثالثة؟ إنه ريبونس إكزاكت. دونك قولوا له رايت لين ريبونس كوريكت. دونك جيو انتستيو كومبايل، قالك عندك غلطة until attendي مي else trouvé. دونك شنو المشكلة من هني else به به قبل ال else عمرك ما تحط بوان فيرجول. قدامنا شنو قالي؟ قالي هذه استنى في هذه مي identifier اي تروف وي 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 نفس الغلطة متاع بكري قلت لكم فرنسي ولا انجلي تولي انت. كيف عندي غلطة أخرى فيرجول سافا. دونك خدمو تو نعطيو مثلا نعطيو 9 بلي جران، معناها قالك زيدني في النور. نعطيو تو 21 قالك بلو بيتي تيحلي في النور. نعطيو تو 18 ريبونس كوريكت ان ايكال 18. سي بون. هذه تنجم تحسبوها انتروديكسيون للستركتير كونديسيونيل. دونك نتقابلو في الفيديو الجاي وين باش نزيدو نتعمقو في ستركتير كونديسيونيل ونشوفو الستركتير الاخرى اللي هي سيلون. هكاهو كالعادة عجبكم الفيديو بارتاجيو مع أصحابكم، متنساو الجيم ونراكم في الفيديو الجاي. سلام.